شوف الكارثة صارت عندنا. شوف طاح السقف كله، بس الحمد لله ان الله ألهمني اني قلت لطلال وادق عليه قلت طلع المراجعين بسرعة راح يطيح السقف. سبحان الله وطاح، بس الحمد لله. والله يا ابو محمد شوف الكارثة صارت عندنا. شوف طاح السقف كله، بس الحمد لله ان الله ألهمني اني قلت لطلال وادق عليه قلت طلع المراجعين بسرعة راح يطيح السقف. سبحان الله وطاح، بس الحمد لله. والله يا ابو محمد